قرب راس العام، قرب وقت الكادويات. بقاو معايا باش نشوفوا كيفاش نصاوبوا هاد الاجنده. كناخذوا اجنده كيف ما كانت كنغلفوها بالبيض. خديت هادي غلفتها بالبيض، خديت هاد الطاس ديال الثوب قطعته بالضبط قد لاجنده. دابا غنشدو وغادي نلصقو بحال هكا بالكولا. بالنسبه للفراشات كنمشيو للانترنت وكنختاروا شي موديل وكنرسموه. انا هنا غناخذ هاد الصغيوره غنشدها وغنرسمها في هاد البيض، في هاد الورقه البيضاء هنايا. هي رسمتها، ملي رسمها نقطعها. دابا انا قطعت هادي، دابا خاصني وحده كبر منها غنحطها. ناخذ القلم ونحاول نرسم شويه زايد على هادي. ها هي عندي، ودابا نقطعها. اول حاجه كنقطع باش كتجيني سهله، كنقطع هاد الطرف ودابا نبدا نقطع. انا قطعت الفراشات، هذه ورق وهذه بلاستيك. هذه درتها بلاستيك باش نستعملها بزاف المرات. كنشدوها كنحطوها هنا في الثوب اللي اختارينا وكنرسموها بالستيلو ونقطعوها بالمقص. دابا غناخذ الفراشات بجوج، وخديت هذا اللون هو بحال الذهبي وغادي نصبغهم. ماشي غنصبغهم كلهم، غنزوقهم شويه، ندير فيهم شويه البريه. نبقى غادا كل واحد على حسب الذوق ديالو. دابا كيف كتشوفوا ها هما ساليتهم، زوقتهم كلهم بالذهبي. دابا غنشد خيط وبره ونلصقهم من هنا من الوسط باش يبقاو لاصقين. ندير لهم غير وحده. هما الفراشات دابا بجوجهم لاصقين. غنشد البره والخيط ونجي هنا لتحت نخشي البره. دابا غادي نحتاج شويه ديال الجوهر. هذا عندي انا شويه ديال الجوهر ماشي حر، تقدروا ما عندكمش الجوهر ديروا اي عقيقه عندكم. نخشيهم فاش نوصل هنايا في الاخر نعاود نخيط. غيكون هذا هو الشكل. دابا شديت هادو ولصقتهم هنايا بالكولا. دابا غادي نجي وناخذ شي شبيكه عندي كيف ما كانت ونلصقها هنا لتحت. من بعد شديت هاد الفراشات بجوجهم اللي كنت صوبت قبل. كانت عندي هاد الفراشه ديال الحديد، كانت عندي قديمه، لصقتها فوق منه. هنا شديت طريفات ديال الثوب عاديين، قطعتهم على شكل ورقه ديال الشجر، صبغتهم من الجناب بجوجهم وحرقتهم من الجناب. دابا غناخذ 3 وحده فوق وحده. غنشد خيط وغنعمرو بالجوهر. خديت هاد الفراشه غنخشيها هنا مع الجوهر، ونعاود نخشي وحده اخرى ديال الجوهر صغيره، وعاد نخشيهم كلهم في هاد 3 من هنا من الفوق. غيجيو بحال هكا. دابا غادي نشدو هادوك الوريقات الاخرين ديال الشجر اللي مصوبين قبل، نشدوهم ونخشيوهم هنايا.
دابا جيت هنايا في الفوق ولصقت هذا الخيط ديال العقيق الفوق. انا خيطته، الا بغيتو تلصقوه بالكولا ممكن. باش نصاوبو دواره بحال هادي ناخدو شي غلاقه بحال هادي نحطوها فوق الثوب، ناخدو ستيلو ونرسمو. ملي نساليو نقطعوها. دابا قطعت جوج طروفه من نفس الثوب درتهم مدورين، غنشد وحده فوق وحده ونجي هنا في الوسط ونخشي البرة ونشد هاد العقيقه نخشيها. انا هنا غنزوقها. غتجي بحال هكا، غتجي في هاد الشكل. هو الشكل النهائي ديال لاجوندا. هذه فقط فكره، نتوما كديروا اللي بغيتوا على حسب الماتريال اللي عندكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك ولا تشتركوا في القناه باش يوصلكم الجديد، وخليتكم على خير.